وانت شو دابا الحضارة، اختلاف ما بين الحضارة في القهوة وما بين شي قماقم. شو دابا الناس المهمين والناس القرايين في القهوة كيفاش كيعيطوا على داك ال garçon، كيعطي كيقول لي garçon تعال اخويا، كيجي ال garçon تيقول لي شكرا خويا السلام عليكم مرحبا، كيمسح الطابله كيقول لي تشربوا، كيكونوا هما اربعة الناس صحاب واركين، خويا تشرب تا واحد كيعرض على صحابو كاع كيعرضوا، ولكن واحد تيشرب اخويا عصير d'orange café noir ايطاليا، فهمتيني. في السيد كيجيب المشروبات كيسالي كيخلصو كيخلي les pourboires مثلا 10 دراهم. وانا حتى اللي كيقتلني انا هما دوك القوم اللي كيجيو خمسة ستة في القهوة وكيبدا يعيط واه ال garçon واه ال garçon واه ال garçon، حامية والقهوة كلها تسمع. يجي سيدي ال garçon السلام عليكم السلام، كاين اخر كيدور كيقول شو صحابو ادو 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 جا الزر اش تشربوا اش تشرب، في الاخر كيقول اش غدير، جيب واحد البراد سيباريات، السكر على برا، النعناع على برا، الكيسان على برا، البراد على برا، وشحرو مزيان. كيقول لي اش رابح معاك هذا مول القهوة، الشي كله شحرو مزيان خوي البوطه، وفي الاخر يعطيه 140 ريال ويتسال درهم، وشاد ديك 5 الكراسة والحاضيه وخمسة السويع، واللي داز يعرضوا عليه ومحمد جيلاني تعال شربتي وعبد القادر تعال شربتي، كيعرض بحال القهوة ديالو بارك الصاله. راه كاين فرق ما بين القهوة ديال الحضارة القهوة ديال garçon، واحد garçon ولا garçon بعدا garçon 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 واه السرباي ويتنفخ عليك. شوية الاحترام، شوية الاحترام، الانسان يقدر اي واحد خدام شي مهنة خص يقدروها صح. خويا ما تقولش لي لا garçon ولا والو، احنا خوت خويا، عاه هز يدك راه غيجي، وراه خدمته عارفها صح. واش واحد خدام في قهوة 20 عام ولا 12 عام ما يعرفش، راه كتريح غيجي عندك، خصك تواضع وتحترم. خويا مرحبا كي داير بخير لاباس، كتحسو تا هو بلي راه شي حاجة، ما كتقللش من القيمة ديالو. خويا الله يجازيك بخير، اش عندكم؟ حتى لو بغيتي براد مثلا خويا شي براد كبير الله يحفظك، وريح شرب براد ولا ما تشرب فمك التنين. واه garçon واه garçon، قال راس لامك راس.